الو الو. الو، حياك الله ابو سراميه، الله يساعدك، شلونك؟ هلا، عليكم السلام ورحمة الله، كابتن حكيم، شلونك ابو زهراء؟ شلون صحتك؟ الله يبارك فيك. ابو سرامه، لا زحمة عليك، وين صرتوا؟ وقل لي بتشكيل الحكومة. باذن الله قريبا انتم تبشرون بالفوز. ايه يا اخي، الخاطر الله، قلت لك عادل عبد المهدي تعطيه الوزارة مال النفط. نعم. نعم يا اخي، وزارة المالية شو تعطي له يا مالي نوري؟ نعم. عاد والله نخرب. نعم يا علاوي، وش طيته؟ وزارة الماليه، وزارة المالية بيستفاده والله، هواي كلش بيستفاده. ايه. ايه يا باشا، احنا هم نريد لنا حصه، ترى احنا من النفط هم نريد لنا حصه. اي، من الرمادي، اي. باكر يشتري لنا طلي شيء من عندي. نعم ايه خويا، شوف اذا ما تنحل شغلتكم انت وعادل عبد المهدي ويا علاوي، الشغلة نسويها عشاير. ان شاء الله. نوري. نعم. لا تلعب، لا تلعب وياي، صدق واحتقد ابهدلك. نعم. نعم. ليش بلا اهم اسالك سؤال، لماذا قصيت من ذاك يوم 60,000؟ شنو يعني اكو الميزانية ناقصه؟ شنو؟ صحيح رواتبكم 17 مليون. انت تدري 33 إيه؟ 34 مليون. نعم، يعني راح ترجح لي 60. نعم، ان شاء الله، ان شاء الله. يعني مال تاخير رتبه انا قاصد بيها انت؟ ايه. نوري، جماعة صاروا عرفها نوري. يلا مع السلامه، رصيدك خلص؟ هو من حق. راح احول لك دولار. هذا مو راتبك غريب. يلا مع السلامه. بارك الله فيكم والله يوفقكم ومنتصرين ان شاء الله وفايزين. حياكم الله.